في تجارة عمرها ما بتخسر، لا ركود بقى ولا تضخم ولا خسارة مفاجأة ولا أي شيء. تجارة ربنا سبحانه وتعالى هو اللي ضامنها. اسمها إيه؟ اسمها الزكاة والصدقة وعمل الخير. طيب يعني إيه زكاة ويعني إيه صدقة؟ خلينا نفرق بين الاتنين. الزكاة دي فرض طبعا، حق معلوم في مالك، مش ملكك لوحدك. ربنا سبحانه وتعالى قال: وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. يعني المال اللي معاك مش كله ليك، في جزء أمانة لازم بتأديها ولازم بتأدي دورك فيها. أما الصدقة دي فوق الفرض، ده يعني اختيار قلب، علامة إيمان حي. ممكن تبقى فلوس، ممكن تبقى كلمة أو مساعدة أو ستر أو تفريج هم أو حتى كلمة طيبة بتقولها للناس. طب ليه ربنا سبحانه وتعالى بقى سماها تجارة؟ ربنا قال: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له. يعني تجارة مع ربنا سبحانه وتعالى يعني تدي القليل وتاخد الكتير في الدنيا وفي الآخرة. ده مش خسارة، ده اسمه استثمار مضمون. طيب الصدقة بتعمل إيه في حياتك على بعضها؟ أول حاجة إن هي بتبارك في مالك، بتفتح أبواب رزق ما كنتش أنت متخيلها، بتظهر قلبك بتطهر قلبك من البخل، بتكسر الكبر عندك بشكل أو بآخر، وبتدفع البلاء عنك، وبتخلي دعائك أقرب للإجابة. اللي بيدي دايما بيطمن نفسه إن الرزق مش في إيده ولا في البنك ولا في الشغل، لكن عند ربنا سبحانه وتعالى. عمل الخير مش للغني بس، عشان تبقى أنت عارف. ناس كتير بتقول لما أبقى غني إن شاء الله هبقى أتصدق. الخير مش مستني رقم في الحساب ولا أي شيء، لقمة، ابتسامة، مساعدة، مشوار، دعوة، صدقة، كل ده عند ربنا سبحانه وتعالى صدقة. النبي صلى الله عليه وسلم قال: تبسمك في وجه أخيك صدقة. طيب الفرق بين اللي بيدي بقى واللي بيمسك: اللي بيمسك ده عمره ما بيحس بالأمان، دايما خايف، دايما قلقان، دايما حاسس إن اللي عنده هيخلص، يعني عنده قلق كده وخوف. لكن اللي بيدي دايما مرتاح، لأن قلبه معلق بالرزاق مش بالرزق. طب الحقيقة اللي محتاجين نفتكرها كلنا إن الفلوس مش بتقل بالصدقة، بالعكس الفلوس بتقل بالبخل وبالحرص وإنك تمسك على نفسك. وكل باب رزق اتقفل وراه تقصير في حق ربنا أو في حق الناس. لو عاوز تطمن قلبك، طمن غيرك. لو عايز رزقك يزيد، زود عطائك. ولو عاوز تجارة ما تخسرش، أنصحك إنك تتاجر مع ربنا سبحانه وتعالى. الصدقة مش نقص، الصدقة دايما نجاة. لو الحلقة دي لمسة قلبك كده من جوه، اعرف إن غيرك أكيد محتاجها. فروض له الفيديو، وأشوفكم دايما على خير، ويجعلنا دايما من المتصدقين والأقربين إلى الله. السلام عليكم.